الله بالخير، ازيك؟ زي الفل عليكم. طبعا طالعين اليوم من الاهرامات، شوف شنو الوضع، شوف السيارة اللي اجرناها. هاي سايبه عراقية بطعم مصري. ازيك يا باشا؟ ازيك يا باشا؟ ازيك وازاي عيالك؟ تمام كله تمام؟ فدوى، انت تحب العراق؟ طبعا. كله تمام؟ احنا واكلين عيش وسمون مع بعض. فدوى اروح. كله تمام يا باشا؟ راح تفرنا مصر اليوم؟ طبعا طبعا. يلا جيتك يا باشا. ازيكم وازاي؟ طلقة زويل اكبر منا وثقنا وخلصنا منا، طلقة زويل اكبر منا وثقنا وخلصنا منا، بعد زويل اكبر منا وخلصنا منا، بعد زويل حتى نطيق العروس يا سايقنا دوس دوس، حتى نطيق العروس يا سايقنا دوس دوس، يا سايقنا دوس دوس. وصلنا للاهرامات. ما اسولف لكم الهرم وشكم. يا استاذ تعال انوار. في جوا الهرم ولا من برا؟ لا السواح هواي. ازيك يا عبد الله؟ ايه رايك بالهرم يا عبد الله؟ منيح. ها؟ منيح. منيح من ورا خشمه. حاليا للاهرامات وهرم خوفو، ويانا ابو ابراهيم. عم ابراهيم وين راح نروح هسه؟ منورين مصر ومنورين. فدوى اروح لك يا عمري. طبعا وصلنا للاهرام، خبرونا راح، بس ما شاء الله الاهرام. يلا فرعوني يقول ايش بينا. ده بقى البارك بتاع المركب. ها عبود، ويا ابو ابراهيم تعال تعال. ويا ابو ابراهيم معروف. ولك ادري ويا ابو ابراهيم، بس تعال تعال، بس تعال خلينا نسولف وياك. تعال عبود تعال. تخش المقبرة؟ ايه ابوي مدفون هنا. ها نخش المقبرة. ولك علم ابوي مدفون هنا. اقول لك هاي المقبرة مدفون يعني، دي مقابر، دي مقابر. لا لا مشينا. لا هاي مقابر مقابر فرعونيه. فرعونيه ملوك. فيها تماثيل بتاع المهندس. راح نصعد بالخيول. تعال علاو، تريد خيل لو بعير لو حنتور؟ اريد خيال. تعال انوار، انوار تعال عبود. انوار، خيل لو حنتور؟ خيل لو حنتور؟ لا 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 لا، ناخذ عربية عربية. ليش تاخذ لك الواحد خيل؟ لا ما بعرف، احنا ما نعرف نصعد بالخيل. شبيك شبيك شبيك؟ لا تعال. شبيك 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 وهذا؟ شبيك؟ ضحك. شبيك شبيك؟ ايه تتعب من تحت لبالها. ايه انا اول من صرت خيالها. والله الفارقني وتركت عيونه نوم. ايه برزنت نجماتها من هلالها. حلو ابو ابراهيم. تعرفه عزيز من النقاب. ركبنا على الخيل، راح نروح بالخيل، نروح لابو الهول. هذا عبود وين رايحين؟ الهرم. ها؟ الهرم. طبعا هذا الهرم كملنا من رايحين الغير هرم. تعال لك تعال تعلموا السياقه فرق. هذا الخيل نوير على كيفه، خذ يمين. اليوم اخذ لك حنتوره. عليوي شوف عليوي صاعد. الجبان جبان، ما يصير خيال نفسه، خيال ما يصير خيال. اطلع من الحبل تاني، من الحديدة تاني. علقت علقت بالله والله. شيل سيب له سيب له، لا ما تشد، سيب له ما تشد. يا سيب له ما تخافش. بص سايب ليه كده؟ طق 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 عبوني، طق عبوني. يعني امشي كده، هو سيب له زي ما انت ماشي. طيب. ايش قد المسافة؟ ايش قد المسافة ابراهيم؟ نروح كده على الهرم الثاني وننزل على ابو الهول. لا عم. وصلنا بسلامة وظلمت عدنا وصار دنيا الليل، ظلمت عدنا. طبعا هذا المكان اللي قاعدين بيه احنا. عبود تو وين لاقيك ايش مكان؟ عبود تو وين لاقيك ايش مكان؟ تصبح الصبح بوجه خضار وما ادري شنو. انت شنو؟ هذا الوجه مال خضار. انت شنو ولك مال gamer انا؟ ها؟ مال gamer. انت شنو بالله؟ عبود قيمر. عبود شنو؟ قمر. قيمر الناصرية. قيمر الناصرية. دبس. كان دبس الناصرية. هسه دبس الناصري لو قيمر الناصري؟ انا دبس مصر. ها؟ دبس مصر. دبس مصر؟ انت قيمر. الوشم يبين الوشم؟ وينه؟ وينه ما مبين. شق عليها. وين الوشم؟ هذه. هذا وشم؟ شوف التليفون يبين. ما مبين، عبالي وساخ. قوم اسبح. قوم اسبح. ابو السابع شق عليه يعني اسمع. شنو هاي البيده؟ لازقه. دبس الناصرية. انت دبس الناصرية وقيمر الناصرية ودبس الرمان وكلها. انا قلبي فين؟ انا فين؟ قلبي واقع ما اعرف احكي بس.